السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعرض عليكم اليوم تجربة وبرهان عرج السواحل البحر الأصلي. عندنا هاي الدولكة بيها ماي صافي، ماي الحنفية. عندنا هذا الماعون بماي صافي. عندنا ذن الاثنين ما بيه الروحانية، روحانية قليلة. وعندنا ذن الثلاثة بيه الروحانية. هذن الثلاثة شغالات فعالات، وذن الاثنين ما بيه الروحانية. هسه راح اخليه بهذا الماعون الما بيه روحانية وتشوفون. هذا أول واحد ركس بالماي، وهذا الثاني ركس بالماي. هسه راح أخلي الشغالات الفعالات. هذا أول واحد، شوفوا شلون ارتفع، وهذا الثاني شوفوا شلون ارتفع عن الماي، وهذا الثالث شوفوا شلون ارتفع. هذن مرفوعات عن الماي، ذنيك غاصات بالماي. هسه هاي تجربة. هاي التجربة الثانية، تجربة وبرهان. هذا البرهان يعني هذا العرج فعال. عندنا هنا اثنين قلنا ما بيه الروحانية، راح اخلي اول واحد بالماي. شوفوا شلون ركس بالماي. هذا الثاني شوفوا شلون ركس بالماي. هذا النايمات بالماي، هذا يدل هذن ما بيه الروحانية. هسه راح اخلي الفعالات. هذا اول واحد شوفوا شلون وقف بالماي. هذا الثاني وقف بالماي، وهذا الثالث وقف بالماي. هذا يدل هذا العرج فعال، وهذا الاثنين غير فعالات. هسه راح يمين يسار ما يطروح، واقف بالماي. يمين يسار واقف. شوفوا شلون يرجع ويوقف. نفس عملية عظم الهدهد، البي روحانية يوقف والما بي روحانية يغطس. شوفون شلون واقفات. خل اطلعهن. هسه راح اخليهن على ظهرهن على هذا الاتجاه. انتبهوا، شوفوا شلون قلب نفسه ووقف. هذا الثاني على هذا الاتجاه، شلون يقلب نفسه ويوقف. وهذا الثالث. شوفوا شلون قلب نفسه ووقف يمين يسار يوقف. هذا برهان عرج السواحل البحر الأصلي. هذا يدل هذن الثلاثة شغالات فعالات، وهذن الاثنين غير فعالات. هذا واحد شلون ركس، وهذا الثاني. الثلاثة واقفات، وهذن الاثنين راكسات بالماي. هاي التجربة برهان عرج السواحل البحري، أبو سجاد الكعبي.